ساعات دخلت ال bloc. Fibrillation, décharge, allez chargez, déchargez. Pas de réponse, encore B4, Adré. Fibrillation, décharge, déchargez, déchargez. Encore B4, calcium. Fibrillation, décharge, déchargez, déchargez. ما عادش نجم نعملو حتى شي آخر، الله يرحمه. كل شيء يقف ونخيطوا لو توفيق. لاباس عليهم؟ سعاد لاباس، مدامتم لله، بركة في لبستي. الله يرحمك، الله يرحمك، عايش بنتي. صباح الخير. صباح. لاباس، الساعة توا طبيب مزيك خرج من عندها. اش قال؟ هي لاباس، خايفين عليها لا تسمع. جمال خليك انت حداها، انا لازمني نرجع للدار، اليوم الفرق والدنيا راهي خايفة. جمال. Ça va سعاد؟ أمي لاباس؟ لاباس. Ça va انت ça va؟ ما خلانيش نطلع عليها، نحب نشوفها. Ça va ça va سعاد، جبت لك نوار. هزني ليها. ارتاح ارتاح ارتاح. ارتاح. اوه يعيشك يا نعيمه يعيشك. ريم عندها نهارين ما جاتش، زعما شبيها؟ مسكنا في حالها لأمها، كلمتني البارح. شبيها أمها؟ وانت شبيك ترجع ما لاباس؟ ديما تتذمر يا أخي، مش شمس عبدك ما نزلش عليها؟ لا فيك الخير، ترى إجا أغزر انت عينا يا قيسون إجا. يزي هجورة، لازم تحشموه، شوفوا وجهه حمار والعرق لبو. أنا باش حشمني واحدة كي من هذه؟ En tout cas إذا أنت متحير ومفجوع، تنجم راه تمشي تطلع عليها في الدار. باش نعرف ان تسكر راني مشيت. يا تنسيش زباكو جاتو عادة. عليه مش يخطب هو؟ شكون يعرف عليه؟ سالوا لي حاب. قلتلكش يا خويا يعمل خير مع البنات الكل، زيد نعرف راه. شبيك؟ حتى هو النهار باك الحسبة. لا يزي المراة تهتكت بالدوايات ولا يزي عليه تهرب المصاريف. ما نسحبه يعمل مسكين، حتى المرض ما يشاورش. قبل كان الواحد يقول لك نحط 100 دينار تحت راسي على مرضى، توا كل يوم نسمعوا بمرض جديد، تحط 2 ملايين ولا 3 على جهة، حتى المرض غلاء. سامحوني سي المنصف، نحتاجوا الكهرباء، عندنا قضيات في وسط البلاد. الهدرة هذه ما عادش نحب نسمعها. رشيد ما هو هني؟ ايوه بحث عصام لاهي بيه. يا رشيد، يا رشيد. نعم بابا. تعال جاي حاجتي بيك. حاجتك بيا بابا؟ الجماعة حاجتهم بالكهرباء، تقعد انت والكهرباء على ذمتهم، واللي يقول لك عليه خوك عبد المجيد تعني. الله يبارك. يا ناري على ناجية، يا ناري قصفت كيف النوارة، هذاك اللي حب ربي. يا ناري على ناجية، يا ناري على ناجية وصغر ناجية. جا في بالي اللي يلزمها كلوة، راني عطيتها اللي عندي، اش مازلت حاجتي بالدنيا يا اختي العزيزة. صلي على النبي. نار على بنتي. لا اله الا الله. شكون هز فطور سعاد؟ جمال. سعلي تو يلزمني نمشي، تو نرجع. كان احتجت لي في اي حاجة بعث لي. بارك الله فيك. ربي يشدنا فيك سيدي. الله لا يوريك غيار يا محمود. يعيشك سي يوسف، سامحني يعيشك. عسلامة. اهلا. عسلامة. عسلامة. جمال ولدي، هذا اللي عيط ما نحدثك عليه. نتشرف، صلي عني بيه، على بالي بيه ولا صغير يقرا في ال lycée. لا يا محمود، توا كمل قرايته ولا مهندس فلاحي. مروح بابا؟ لا بابا هاني راجع، عندي كلمتين مع عمك محمود وهاني جاي. برا بحث عمك. ما سي يوسف عنده مشروع خارق العادة، يعمل 66 كيف. وقت اللي جاني البايع قلت له ما يعرف قيمة الأرض كان سيادتك. 5 هكتارات في بقعة كيما هذه، تزرع، تربي الماشية، تبني قصر، ركض يا لشب. اي لكن الأرض هذه لاصقة أرضي ولا؟ من ناحية لاصقة 100% لا، على خاطر حتى واحد من جيرانك ما حب يبيع. في هنا درزين على ساقيك دخلت لها. أنا ما نعطي كلمتي لما أشوف بعيني. الطبيب صرح لها في الخروج، اما قبل ما تمشي يلزم يمشي شكون يخلص ويعمر الاوراق توا قبل ما تسكر القبار. وين يخلصوا؟ في الاستقبال. عندي باش يتفضلوا معايا. ريم هاون اختك خليها تبدل حوايجها، مادام رجلت اوراق مع جميلة. لازم نشوفهم مع شختي. خلينا نجيب لك روبتك من نحب نشوف امي ريم. شنو انا نقول لك هزني وانت تقول لي باش نشوف الروبه في الساكه؟ نكلم فيك، شبيك حقرتني؟ تعال يجيك بابا واساله، ما معاش. ماتت؟ يا بي فهموني شنو اللي صار يا اخي، كلمتي ما منعتهاش. ريض روحك عايش بنتي، زيد الله يرحمه. يا اخي مش قلتولي التحاليل بتاعي طلعت صحيحه؟ ما وصلنيش لغادي قبل ما ينحيو لك انت كلوتك توفيت. هاي شنو هو الجرح اللي لهنا؟ تفهموني بكم ساكتين عليا؟ يا سعاد ما جيت سكتة القلبية قبل ما تبدا العملية توفيت. الطب حاش نشقوا لك لك انت كي سمعوا بها هي ولاو سكروا الجرح من غير ما ينحيو لك كلوتك. ونجيه ونجيه يا طرشه، تعالي جاي يا منجيه. نعم عمي. نعم ما تخملك، صار اني سمعتيني واللي باش يدقدق الماكينة بحذاك ما سمعتيش. من هو هذا؟ منذر ولد سي عبد الرحمن المدير، وحلت له 100. راه على خاطره ولد المدير يدقدق لنا الماكينات، على خاطر 100 فرنك يقعد لي التليفون جمعه كاملة مكسر. ماني قلت لك ثبتي فيهم الميات انا، والمعوجه خرجيها. يا والله خدمة نتاع وش، يا والله خدمة نتاع وش. عسلامة عمي منصور. ريم بنتي، شنو احوالك؟ لاباس؟ لاباس. هاك الطفلة سعاد نضتشي بالله؟ الحمد لله خير شوي. ها وين وصلنا توا في القراية؟ سنة ضاع كل شيء، موتت ما اثرت فينا الكل. سعاد البارح نحت الغرس. لا حول ولا قوة الا بالله. وهو اللي تعدى عليكم شوي. اصبري يا عيش بنتي، اللي تعدى فات. صبي مخك في القراية وما يدوم حال. وكما قال عبد الحليم، لو كان الدمع يجيبه كنت تبكي العمر عليه. سامحني يا عم المنصف، باش نعمل تليفون لصاحبتي. تفضلي تفضلي. عسلامة ريم، شنو احوالك؟ لاباس؟ يسلمك. مسكينة، ان شاء الله لاباس. اسمع بربي سلم لي عليها. والله نعيمة تسلم عليك على الاخر برشا برشا. اي قيس، اي هاو بحذايا. والله يسلم عليك حتى هو، قال لك طل عادة يزي من الجينيا. انتي هو ريم مش باش تعمل عزيزتي، الوالدة لا يرحمها وحكم ربي. اي حي حب يكلمك حتى هو، هاو معاك. الو اهلا ريم، بركة فيك. نعرف. حبيت نتعدى نعزية، ما حتى البنات ما يعرفوش l'adresse. اش باش تعملك هاو؟ OK d'accord. جورة معك، OK بسلامة ريم، تشاو. ريم باهي اسمع، قلك حاجة زايد الحديث في التليفون، راهو نستناك غدوة تجيب حذايا. ملا شوها عمك ملي مسيت التليفون وهو مدود من هنا يا رسول يتبع في اقل حفلة. يا منجيه شدي طاولتك وتلهي بالخدمة. اش قاعدة عامل؟ هاني شاده بلاصتي. ريمة اهلا، شنو احوالك؟ اهلا صباح. صباح. اسمعني، شنو احوال سعاد بالله؟ c'est normal مازالت تعرف. عملية عملت في الفرق، غير شقولها وعاودوا سكروا. مسكينة. اخوك وينه؟ عندي مدة ونلوج عليه من قهوة لقهوة. ربي العاد تسألني عليه، راهو راوي نيتهم في بعض البلايص. يا سيدي ما عنديش قهوة هوني، اللي عنده كلام يكملوا لبرا، ما تعبلوش الحانوت هربوا عليه الكليونات. لا لا انا ماشي. عايز ان شاء الله بس. مسكينة تعالي مسكينة يا غيتي، مسكينة المغبونة لعمرها رد فرح يا غيتي، من مصيبة لمصيبة يا غيتي. شت قاسي قول هي تستاهل مشومة قرومة. لا لا إنهم بخير لا تقلق، تركت مريانا في الفندق. حقرتني وأمانة تنتظر. كلبة أنا والله باش تهبلوني في هالدار وخليني كي كنت العزابي تركينا ولا بنت الهبية ولا قالت شفنا نعتي اش حاجتنا واش تحتاج يا عويجة. يا نانا يا اخي كلمتني ما جاوبتكش، هاك تشوفي يا لاهية وانت هاك تحكي مع التلفزة توسع في بالك. معناتها انا مهبولة نكلم في التلفزة؟ والله لا عاد قاعدة هوني. هاي شبالي وقاتي ما عنديش مالي انا، ولا ما عنديش مالي على هيك سبسارية وخليني نمشي دار بنتي يزيني بالقعد وحدك. ظهري تكسر وعليا. قوم يا مش ترسيني حديدة ملوحة في تركينة. قومني قومني يا غيتي يا غيتي ظهري عليا ظهري ما يحبونيش. يا نانا احنا ما نحبوكش. انت ما قعدت لنا كان انت من ريحة امي. علاش تعمل فيا هكا بربي؟ علاش؟ فاش مقصرة معاك؟ قلت لك نلقى عينيا نعطيهم لك. اي والله وجعتني بالحق يا خيتي يا خيتي. برا برا عمل لنا قهيوه. يا والله نسيت، والله يا بنيتي والله نسيت اللي انت عامله عملية يا بنيتي وجرحك مازال اخضر. اما ماني نعرفك حنينه كالمرحومه يا خيتي. انا على بنيتي سامحني يا بنيتي. برا هذه كريم شعنا فيها، ربي نجحها ربي نجحها بنتي الغالية. يا لله يا لله على بنتي لطف عليك. استنى انا نشوف شكون. برا شوف. مرحبا مرحبا. عسلامة سعاد. شنو حوالك خالتي خديجة؟ عايش بنتي. لاباس عليك؟ الحمد لله. عسلامة مختار. مرحبا بكم، تفضلوا. كيف ما قلت لك يا يوسف يا اخوي، زادت حلت ثلاث حوانت جدد واموري زادت تدهورت ملي دخلت المرحومة للسبيطار. فلوسي كل درت عليها كليتها. تصور ما عنديش حتى carnet علاج. لا حقك باللي روحت من فرنسا راك مشيت عملت تصريح وسجلت روحك في الضمان الاجتماعي. اللوم بعد القضاء بدعة. انا حيني اليوم اقتلني غدوه. يا يوسف راني خوك نعوم في الشايح، في الشايح بالحق. حتى راس المال كليته درت عليه. والله علي يا خويا هذا بيا نزيد نعاونك، لكن حتى انا راهو محكوم فيا. ما يخذاكش المراة خذات تقاعد مبكر وحلت ببلينات وال matériel باك الحسبة ماهوش رخيص، وزيد الفلوس اللي انا سبقتهم لك ماهمش شوية، ملايين زرقاء راه. ربما انت ما فقتش على خاطر وقتها انت في فرنسا وبعد رجعت لهيت بمرضة المرحومة، وانا اخوك ماك تعرفني منظم. عندك الحق، حتى انا عندي اعتراض. تتحل وربي يفرجها ونرجع فلوس خويا. باش تحفر بير وتطلع منه الجاز؟ اسمعنا عليه، يلزمك تدور في اطرافك وتلقى لنا حل نهائي. هات كان عندك حل هات، ان شاء الله نحجوا على ايديك. ترى اتمم لي بيعة الارض وهكاك تحل مشاكلك. بربي هكا يوسف، انت عندك ولد واحد وتحب تخلي له حاجة وانا عندي ثلاثة وتحبني بعرضي افكارا انا عندي. يا يوسف راهم ولاد خوك لحمك ودمك، ترضاهم يغرقوا؟ علي الكلام هذا ما كانش وقت اللي عملت لي وعد بالبيع قبل ما تسافر لفرنسا. الوعد اللي عطيته لك في شكل ضمان على موت الاحياء، على اساس انه رجع لك فلوسك وتبقى لي ارضي سيدي. سنين عاد تعداو عام ورا عام، والفلوس اللي انا سبقتهم لك توا راهم زادت قيمتهم. السلف يكون على عام على عامين مش على 20 سنة. يعطيك الصحة، كثر خيرك، بقيك على خير. شنو تغشش؟ اسمعني ولد امي، خلي اللي ما تتعدى وفكر، فكر مليح في الكلام اللي قلته لك. شنو احوالك تو؟ خير شوية؟ الحمد لله الحمد لله. هكا ساعات جنبي هكا شوية يدقني سطرنا وكهو. ساعد روحك بنتي. يعيشك يعيشك يعيشك. السلام عليكم. سامحوني. اشرب خالتي خديجة اشرب. عايش بنتي. عمي اعطيني مفتاح الماكينة ذي بتاع الكابينه numéro 2. الصندوق اليوم تعبى مرتين وفرغناه وهذه المرة الثالثة. اسكتي وجهي يهزك، تغوتي على الرزق. مليون مرة نقول لك ما عادش تحكي، اخي ما تعرفيش تصوني لسانك. واه يا اخي انا اش قلت؟ لا كي تتكلم على الرزق صلي على النبي. الف ولا يزيه، الف ولا يزيه، الف ولا يزيه. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. انت شنو الحكاية يا جماعة؟ شنو؟ بديت حكاية. اقعد في بلاصتك برك ورد النفس. هاي يا طفل فانا كابينه. كيف يا عمي؟ يا اخي وش بيه المنصف اليوم؟ تغشش على خاطر منجيه قالت قدامي الصندوق نتاع التاكسيفون اليوم تعبى 3 مرات بالفلوس. اي عنده الحق، فرحته قدامك وهو طول النهار يشكي الخدمة ما عادتش ماشية وميتة والتاكسيفونات ولات اكثر من القليبيه. امال ازد عليك، اش عملت في عصام؟ لقيتلوش حل؟ يا اخي هو موجود باش نلقى له حل، والله عييت وتعبت في جرته. يلزمك تلقى له حل قبل ما يرجعوا اصحابه للمكتب. بدلوا من ال lycée، دخلوا للحر، المهم ما تخليهش يخيط ويطرز في الزنق ولا نجا. بربي يا عبد المجيد براس امك، اذا كان شفته في بقعة كركر وجيبه معك الحانوت. انت ما خايف كانه حس بالذنب في الجرا الكل. يا خويا يزيني، خسرت المراة زيد نخسر الولد. شبيك ما قعدتش بحذا مختار وامه؟ داخله كيكة مده وجهك وخارجه. واه ماني سلمت عليهم، نزيد نقعد زيدا فاش قاعد؟ بربي شم جايبهم؟ ما هو جايو عزاو وراجعوا في الأربعين. خي معنا ما نعملوا، نعديو نهار كله احنا نطيبوا في القهوة ونتنهدوا. مالنا؟ ما قل حياك وما قل خيرك. الناس هذوما اللي ما همش عاجبينك مكلفين رواحهم ومخلين مشاكلهم ومشاغلهم وجايين يواسيو فينا لالا، فهمت؟ شكل المشاغل والافاريات الكبيرة اللي معطلة على خاطرنا هذوك متينتهم هكا، ما يصدقوا ربي حد عنده مشكلة يجيو يمدوا وجوههم وينسنسوا، يلقاو باش يعديو على شوية عاد. قل لي بربي اشكون من احبابك اصحاب المشاريع والافاريات ولاد الاصول جاو عزاوك في يومك، ولا الاساتذة اللي قريو فيك تفقدوني انا ولا امي في السبيطار؟ ها؟ هذوكم اسمهم les gens bien، ما عاديوش ترحيتهم يبكيو على الاطلال، فاهمين اللي النهار اللي يفوتوا ما يعيشوش يخسروه من اعمارهم، حتى شيء ما يعوضهولهم. يا سعاد الدنيا هذه كي الترام ما يستنى حد، اذا ما دخلتش عليه يفوتك. مانيش مصدقه وذنيا، لهالدرجة محبتك في الفلوس نسيتك في امك، وليت حاجة من حياتك تعديت وفاتت. عمري ما نسيت ماما، اما منيش ناوية ننسى روحي زاده. فيق على روحك، فيق على روحك مادام مازال بكري، وما تخليش الشر اللي في قلبك يطير بيك. ما كانش بالحق باش يفوتك الترينو. والله لاني متغشى عليك، اما خايف عليك من روحك. السلام عليكم. اهلا بابا. صب صاحبي، صب سوبر. بابا جديدة هذا الحاجة. هاي جديدة. صب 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 4000 سوبر يزي من الدواء نتاعك. صب. هاي برا برا التالي خلصوها. شنو يا ودي شبيك؟ مازلت نعاودها انا. الفرشة نتاع الموتور الاخرى مازالت ما تصلحتش. صدق ربي بقى الواحد راهو سقيف الجبيرة ويده معلقه. بابا هذه ما خذيتها لا موجي ولا في كفاية. باهي باهي. اطلع يا شيخ بابا. سلام عليكم، ربي معاك. يا ولدي يهبط يهبط، خلي نوصل للطفله ما عادش وقت عليها. إذا كان ترضى هي normal. جد عليك. اوي والله من اللي سمعت الحكاية وانا عارفها النتيجة. هي شنو الحل؟ باش يقعد بطال 5 سنين يا رسول الله، ما يعديش باك حتى في الحر. لا. يرحم سيدك يا علي، على الاقل في الحر يجيك في شوية مصروف، اما ما تضيعلوش مستقبله. افرح لي بصحاب عرفي. يا سيدي شكون ناداني؟ تحبوا تاير زوقه ولا تاير sachet؟ برا سربيهم كالعادة. الله يبارك عرفي. يا سي عبد المجيد، راهو ممنوع من تعدية الباك لا في الحكومي ولا في الحر. جبناك باش تلقى لنا حل يا اخي، سكرتها وجبت مفاتيحها. شبيك تعيط على الراجل يا اخي؟ هو قالوا نقل ولا اعمل مشاكل. الله يفكنا من المشاكل. من ديما نقول لكم تجيو لهنا خليو مشاكلكم لبرا، انا حل القهوة هذه باش تتفرج، ما كانش خلينا نسكرها احسن من نكد. ما تخممش، ربي موجود وما يهملش عباده. اللي فيه الخير يقربوا ربي وكاو. صحيح. تحب اللي فيه الخير سعدية؟ الارض نتاعك لقيت لك فيها بيعه هايلة والله لا حتى تلقاها. شنو؟ باش تبيع ارضك وارض بوباك وما تشاورنيش عليه؟ اش تحبني نعمل بها يا منصف؟ هويني شيحه على حد فاهم قيمتها، اما خير نبيعها وبفلوسها نقري الاولاد ولا نخليها مطيشه هكاكا. وانا معاك، خاصة توا عملوا لها l'autoroute، سوم الارض ارتفع وشراها بالبال. اسكت انت، بوني على وجهك. في تعاونه يربح ارضه ويشوف لها شكون اللي يخدمها ينفع ويستنفع، تحب تبيع فيها؟ مسهل كلام يا منصف، منين نجيب فلوس خدمتها ترى؟ انا نبلع في الكمبيالات، نحس في روحي مجدود من خناقي. خلي واحد ساكت احسن، يعمر الله نايب وكاو. يا مرحبا يا مرحبا بالرجال. ها سيدي التاي الحافي خير من البندق. الحفاة ليك ولعرفك. هيا علي قوم نمشوا. هيا وين الاخير؟ هيا علي بالله قبل لا تخرج نوصيك تكلم لي يوسف خوك. علاه ولا باس؟ وصلني على هشير صغير لهنا في البلاد، لقيت له بياع عنده ارض تعمل 66 كيف وما ردش الاخبار. سيدي علي عندك تليفون. ارتاح ارتاح نصف نجيك، ارتاح. اخذ. الو شكون؟ هو انت؟ باهي باهي باهي. مش قلت لك ما عادش تكلمني في القهوة باش تفهم. رزوقه توا راهو نشرها، نعرفوا بوق هذاك هو يمشي ولسانه يمشي. انت هيا عاد ما تنكدهاش، وانت علاه ما كلمتنيش في التليفون؟ انت ماك تعرفي نخدم، علاه ما جتنيش الحانوت؟ الناس الكل تعرف اللي انت تجيب لي السلعة. انت هيا عاد يزي، انا كملت مخر وتعديت لك الحانوت نلقاها مسكر، قلت نكلمك ونمشي ونتعشي ونبدلوا الجو وكا. هي عاد ما تعشاش عليا. باهي يخرج قبل ما يشوفنا حد. هي بركة. نمشي بعد دور على اليسار. هاي تفضلوا يا بنات. يعطيك الصحة يا عايشة. خير. هاك الأيامات جابوك المنصف عمل فيا نهار، قال لي ما عادش نحب نشوفك في الشارع، يحزر عليا. كان شفتوه مع امي قريب يسلسلها مع رشيد، نهار قلت له هو ها رشيد امك في عيونك الزور. يا لله يا سعاد اختي شنو شو عملت لك يا وخيتي؟ شبيك؟ شنو خطبال انا؟ علاش فما؟ شنو هذا؟ شنو رديتني كالفاشكه يا وخيتي؟ ما كنتي حبيتها هكاك روبه ولا انا فاش قام نخيط هكايا باش تشوهني سمعتي قدام الناس، ما نحبش نخيط هكا. يا انا؟ اي انا قلت لك عملي هكا؟ انت قلت لي نحبها هكا بالضبط. باهي نفترض انا قلت لك انت تعملي كيما نقول لك؟ ما تحب تشوهني يا؟ واه والله شبيك يا سسمك عليها هكايا؟ شنو هالعدس هذايا كان بوبيت البلدية؟ هذاك انت شريتهم قلت لي كي نحب نمشي نحب نبدا نشعل هكا، عليك كي جيتهم مش تحب. وهذايا شنو؟ كي ام الاوراق نتاع الدواره عليه اخزر اخزر. اول حاجة استقبل ال rideau هذايا تنحيه. عايشه اختي فرحك سعاد. باهي نسمع فيك. تحزق لي هذا هكا من هنا وتجيب ال fente تحلها هكا، نحب من هنا fente. لا عاد شوية عليك، زيد شوية قدام. انا نحب هكاكا، شو سعاد؟ من هنا زاده تجي منا وتعمل لي fente هكا. اسمع بابا ما يحبش راهو الريق هذا. هو بوك منين باش يشوفني كان مش انتوما تصبوا له الصبه. بربي سكس على روحك. تحزقني من هوني وتزيد تقعورني هكا من هنا. باهي باهي، اجا ساعة نقد لك، اجا نقمر ال fond تيجي هوني باهيشي هكا. زيد شوية، زيد طلع شوية. هوني هبط لوطه سعاد، هبط. خليها، خلينا نعملها على كيف. ها هاي لله. باهي هكا؟ هاي برا امشي في ساعة، خلينا نعمل رتوش وعليا انا وحدها لما تعملي نهار برا عش اختي. سنة ساعة قبل نتفاهموا بقداش؟ يا بنتي يا اخي احنا بيناتنا فلوس ما نتخلفوش، غير انت ترضى بركة، البس وقطع بالصح. لا لا وخالتي ما نقطعش، انا ما عنديش ميزان بفلوس، انا كالشريه ارميها لي عامي من راس الشهر راس الشهر، كان مش مختار خويا يفرحوا راني عريانه. تعرف منجيه والله حانوت الصبابط اللي كنت تخدم فيها ما حقكش خرجت منها، عندك سين ربي وانت غادي، على الاقل هاك في تونس تشوف ناس، تتعرف على ناس، خير من قاعدة هوني. ما هذيك المصيبة، تعرفت على ناس شوية ولا عمك الموصف سقطها، كان ما جاتش امي وقفت في العراضه. ما يمن امك تشعل في النار، بديها سي هيثم قلبوه وبعد هي تقرص ويدها تحتها. زرابي ما تحشمش على روحك تتكلم على امي هكا، سي وخينا اللي جاية معاه على الموتور تتمعشق معاه ومتلهوث عليه بيديك الزوزه، طلع صاحبها يالا. متلهوث عليه؟ شنيا؟ قرنيطه انا؟ ليه لا صدقني يا سعاد مول صاحبي، زميلي اللي يخدم بحذايا في حمد الصابت نتاع رجالي بجنبنا، مانيش متلاهمة عليه، شده فيه مش ما نطيحش خاطر هو يجري برشا، ولا نطيح نتكب على وجهي. عندك الحق. تضحك تضحك تقرص يدك تحتك تشعل نار وتسلديك من بعد تالي. الروبه هذه بيحة لصاحبتك ولا هملها منادل لكوجينتك، فهمت لالا؟ والله راني لابستها يا بنتي، صلي والله رجع لحمي، والله لما نحيها يا بنتي، صلي على النبي، والله لما نحيها. باهي باهي باهي، كلم زميلك بتاع حانوت الصبابة تو يشري لك روبه. يا بنتي فك علينا منها. هاي تفضل. تحب ازيد السكر؟ لا لا يعيشك، اقعد اقعد. هاي اش تحكي عاد؟ ياك تشوفي زادوا كملوا عليا الصغار، خاصة الولد اللي عندي، بالله العظيم باش يهبلني باش يجوجمني. تشبيك يا علي وليد كديسكو المجروح انت؟ تو البارح في الليل مشينا نتعشى وتحكي لي عن المرحومة وعلى بنتك اللي عملت العملية، اليوم جيت باش نطل عليك تحكي لي على ولدك اللي باش يهبلك. يا اخي ما عندكش حكاية اخرى تحكيها لي كان هذه؟ وزيد كان تبقى انت حاطط يدك على خدك هكايا تخمم اللي باش تحل المشاكل هكاك، ما تحلش راي المشاكل. يا اخي علي انا اللي صار عليا شوية، خذيت راجل اكبر مني ب 22 سنة، 3 سنين الاخرانيين عديتهم فرمليه، ننظف ونوكل ونداوي، وحتى ولاده يا علي ما طلع عليه حتى حد حتى لين توفى، هكاك وقتها هجبت الناس الكل. مالا شنو وقت الميسره، ما فكيت حقي منهم كان بالسيف. انت على الاقل الامور نتاعك تعدات وارتحت منها، اما انا حكايتي كيفاش باش توفى؟ حتى الحانوت اللي معمل عليه باش نوكل بيه صغاري ولا اللي كيف الغول حال فمه كمبيالات وشيكات وهات هات، كل واحد يجبد مشيه. باهي باهي علي يزي من التخمام، انا راني تعلمت من تجربتي اللي العمر يتعدى فيسع فيسع، والانسان يلزم يتلهى بروحه شوية على خاطر نهار اللي يطيح راهو ما يلقى حتى حد. علي لو كان ما جيتش انت وقفت معايا وهزيتي ال moral، راني توا ملوحه في تركينه حاطه يدي على خدي ولابسه لكحل. تفكر شكون تقول لي عليه؟ انا راني ما نسيتش بالكل، والله كان ما جيتش انت راني ملوحه في التركي. انا هوني نانا ادخل. شنو هو اللي في كرومتك؟ شو نتاع المرحومة؟ اي نتاع ماما الله يرحمها. حبيت نلبس ونشم عليه ريحتها. تشم عليه ريحتها؟ نحي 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 ويزي من اللعب. حاجة الميت تتجبد قدام الوراثة الكل، ما فماش ما يفرق ما بين الاخوة قد الورث. لم الذهب، لم الذهب فيه الطميعة. باهي الحق الحق نانا واتاني. واتيك يزي بلا ريق. اهلا عم علي، نحن الدار. يعيش بارك الله فيك يا رشيد. نعم انا عندي ما نحكي وعمك علي تعداني من بعد شوي. ما نجمش نتعدى لك على خاطر عندي عرس في الفرن. بلاش بطينا رشيد، استنى شوي برك، وانت وليت لي كي الحنانه من عرس لعرس. سيب الراجل يا مجد، خليه يمشي يخدم على روحه. برا برا، ربي يعينك. الله يبارك. اخطأت منها واسمعني اني. اسمع اخويا علي، انا راني عندي اخو واحد برك الله يرحمه، مشي وخلى لي وليداته في ركبتي. كانت معزته عندي كبيرة برشا، وقعدت نشم في ريحتها على الوليدات. وانت راي معزتك هي ومعزة خويا بالضبط كيف كيف، وربما اكثر شوي. اللي يمسك يمسني واللي يفرحك يفرحني. نعرف والله نعرف يا منصف، ربي يستر. خويا علي، فلوسي هي فلوسك، باهي. وقت اللي تحتاج دز الباب ومرحبا بيك، وما عنديش حتى مزية. نعرف نعرف نعرف، ما تشد علي حتى شيء، اما يلزمني حل تاع مرة وقص. قد من وسلف يا منصف يا خويا، قد هذاك علاش انا خممت باش نبيع الارض، نبيعها وبفلوسها نعمل منفعه لاولاد وكاو. اني رايي تزيد تقيس، تمشيش تخسر ارضك على صورتي، راهم يبدو يصطادوا في المخنوقين والغارقين. اني هاني نصحتك وانت دليلك بلك. اللي فيه الخير ربي يسهل فيه. هذاك يا رشيد، رشيد. خويا علي، بربي وين ماشي انت هالزمان؟ والله عندي قضية صغيرة فيسع فيسع وراك. تصبح على خير. هاي تصبح على خير. تصبح على خير عمي. تصبح على خير. انت روحك. باهي هكا واللي تدخل دار بوك على طرتش صوابع كالسارقة؟ علاش عصام؟ علاش خويا تعمل في روحك وفينا هكا؟ علاش؟ يا اخي تحب تولي clochard؟ ريحتك كلها سواقر وعرق. انتوما راهو حبيتوني هكا، كلكم تخزروني كأني مجرم، عينيكم باش تاكلني، حاسسكم خانقيني. يزي يزي من الحديث الفارغ نتاعك، وكون راجل واغزر لوضعيتك من غير ما تعملي فيها ضحية. اسمع، كان لازم باش يضربني يضربني، راهو ما يسالش، اما ما يحقرنيش هكاك باهي. ما نحبش انا شكون اللي يحقرني، راجل انا راهو راجل. يا عصام، يا عصام، يا بابا يا بابا. لا تسخيل روحك كبرت يا بابا. هاني في الدار هذه ما يكبر في عيني حتى حد. ها نهار اللي تكبر وتشمر على ذراعك وقتها ثم كلام معاك اللي ما تحشمش. يا ودي صلي على النبي، صلي على النبي يا اخي. انت منو اللي نجم يهز راسه قدامك؟ راهو غير هو صغير ومازال فرحان بالدنيا. صغير هاهو فرحان في الدنيا. والله ما ضريتيه كان انت، انا في عمره هو بيتي وانت في ذمتي. ابعدي من قدامي، هيا تراه برا. ها يا دي ما تحشمش. ها اندادك ولوا يقروا في الجامعة وسمى فيهم شكون ولا يقرا. يا بابا يا بابا يا بابا، ما قداش تحب نروح على 8؟ خبالكش دجاجه انا في باليش بروحي. وما تحشمش وتتكلم زاده، يعني ما تحشمش. تعالي نعطي الله عليك يا امي. يا ابعدي انت من قدامي، يا ابعدي الليلة انا بناكلك من لحمك. كلب وينك وينك كلب؟ يهديك يهديك. شف ما عادش يحط رجليه البر. هيا قول بوباك سامحني، كبلها على راسك. خمني مش نبوس وين يا هو ضايع فيه بنيات. تبوسك رفعه يلي ما تحشمش وما تحبش تسترجل. ها شدد لي حيوط الحومه يا كلب، خايف عليها لا تطيح. من غدوه تخرج تحوم على خدمة، ما كانش كل ليلة ما المعدل هذايا. فهمت؟ فهمت؟ اي فهمت بابا. اقلب عليا منظرك وانت جيبي لي شربه ماء. شيحتوا لي ريقي، الله يشيح ريقكم ان شاء الله. كان ماكش باش تريقلها الحكاية توا غير نساها خير. انا قلت لك الارض باش ناخذها لما اخلي مديدة تتعدى المسألة تطيب هو يزيد ترى شوية. ما هو تخاف يلقى روحه قدام عدل منفذ وتطيح عليه الشيكات، ما تعرفش عليه، يمكن ياسر يدخل بعضه ويجري بيها الاول واحد يعرضه وتراسينا في المحاكم. انت اقعد رايض على رواحتك، اقعد تفرج توا تشوفوا نهار جاي وحده وحده. عرفتك ما تعمل كان اللي في راسك، اما خمم اللي الناس توا ولاو هاربين من تونس وقريب يوصلوا لبنزرت وزغوان. الارض راهو سوما عمال يزيد يطلع، اما بركة جماعتك ماهوش فايقين. تو تشوف المترو ارض قداش باش يوصل غادي. الناس راهي ولات تلوج على الرياض وعلى الهواء الصافي. هي بغيتو من دربوك حدا هنا قداش ياخذ وقت بالكرهبه؟ نص ساعة. هاني ماشي لدار بابا وتو كي نرجع نقول له قداش ناخذ وقت. يوسف وقتاش راجع؟ ايش تعمل هنا؟ لا بابا نظم لك في فرشك، نحط لك تتعشى ولا تعشيت؟ لا مش لازم، تعشيت بلا مش ترتاح على روحك، انت تعبت. بابا نحب نحكي معاك. الحق متاع ربي لازمك تتلهي شوية بعصام، ما كانش باش يضيع ما بين يدينا راه وباش يهملنا زاد. انا ما يسمعش كلامي. توا التلامذه رجعوا يقرا، اش باش يقعد يعمل؟ انا مراي نحطوه في صنعه. هو راهو يا بابا يخاف منك، هذاك علاش يبدا هارب من الدار. انا مراي تفركس عليه وتحكي معاه. واه الطفل ولا يدخل لعقبات الليالي يستبدلها ويخرج. لا انا ما عادش نجمو، نعم بابا. يا ربي يا ربي علاش هكاش عملت تحتك؟ يا خممتش فيش؟ في اللي حكينا فيه وليدي ما نتفكرش يامي. مش حكينا فيه الموضوع وقلت لي زيدني شوية وقت؟ ما عادش نتفكر اخي، مازال عندي عقل نفكر بيه. نسيت نعرفك راهو، انت ذاكرتك اقوى من ذاكرتي، اما انت كيك الحاجة كي تحب تتذكرها تولي ذكريات داعبت فكري وظني، الحاجة اللي ما تحبش تحكي فيها تولي نسيت وذاكرتي ما عادش تشد. بالعربي انا وياك ما حكيناش في موضوع ريم. شبيه ريم؟ شنو شبيه؟ تيزي يا تيزي، ما قلتلكش نحب ناخذها، نحبك تخطبها لي، قلت لي زيدني شوية وقت. شوف يا وليدي، راني من الاول فهمتك وعامله روحي ناسيه، اما ما يجيش الطفلة مازالت كي توفات امها، وزيد نقول لك الحق الطفلة ماهيش نتاعنا. شنو ماهيش نتاعنا؟ شنو ماهيش نتاعنا هذيا؟ وليدي كان باش تغشش مش لازم نحكيو فيها الموضوع، واللي تحبه يتعمل نعملو لولدي الغالي، ما عنديش معز منك. اما نقول لك الحق البنية ربي يهني عليها ويقوي ساعدها، اما كان باش تاخذها راهي باش تتعبك. الطفلة عينها محلولة ياسر وغالطه في روحها. انت شنو يا امي تو؟ مش على خاطر ما تعجبكش تخرج فيها العيوب الكل. انا ما خرجت فيها حتى عيب، شبيني ديما نشكر في اختها الكبيرة. شاورتني على رايي، قلت لك علي في بالي. تتفكر نهار اللي مشينا نطلوا عليهم؟ يا دوبك عالسلامة من البعيد ودخلت لبيتها حسب روحها حاجة كبيرة. والمرأة إذا تكبرت على راجلها حرمت العيشة بيناتهم. أنا هاني قلت لك رايي وانت دليلك ملك. تعرفوا البنات مسيو كيلاني اعز prof تاع cardio عرفته ال fac de médecine. D'ailleurs توا عيطوا لي يعمل عمليات في باريس وعنده نهار ولا اثنين يقري في المغرب. احسن prof على خاطر هنا نعاودوا في العام. انتوما انا من الاول عرفته بصراحة، ال matière نتاعو ما حضرتهاش جملة، انتوما اللي حضروا ما نجحوش خليين. لا لا سامحوني دقيقة البنات. OK اهلا مختار. عسلامة، شنو حوالك؟ Ça va كسبها لاباس؟ بابا لاباس؟ لاباس ما ثم شيء، كنت في المطبعة تعدي من هوني قلت نستناك بل كملت القراية. حبيت نهدي لك اول نسخه من ديواني، توا خرج من المطبعة. كيف رجعت؟ تخيل كيف فما مصيبة اخرى جايتني في الثنية. اش قام يا ريم؟ سبق الخير. كانت مروحة نروحوا مع بعضنا. لا لا مازال عندي ما نعمل. هاي تشاو bye bye. استنى ريم. يجي جمعية يجي. البنات قدم لكم مختار قاسم، استاذ وشاعر كبير ولد حومتي، حاب يهدي لي اول نسخه من ديوان الشعر نتاعو. OK نتاعو هو. عسلامة. هاجر وهيفا. عسلامة. انت اللي كاتبه ذي بالحق العربية الفصحى. عاشق السراب. ما ساعدك يا لاله. Bye bye. اخي ماك شريت توا هاي. يا اخي شنو؟ القلب ولا تجري في دمك؟ راني انا اللي علمتك السرقة، تو تحب تدور على عارفك؟ علم والعب معاه باهي. يا اخي كلالو عشاه. هلا بخونا. Ça va؟ مرحبا. اهلا بسي محمود. اهلا بسي بوجمع، مرحبا بك. وينك يا راجل؟ والله كنت في ال chantier، يماني قلت لك ال lycée جديد باش نبنيها لك. يا هبطت نعمل في طلع على الاولاد، لقيت روحي هوني قريب، قلت نجي نطلع عليك، مني نسلم عليك ومني نشوفك شعملت لي في حكاية غلط. ماني قلت لك تهنى برا على روحك، تو كيف نلقى لك حاجة باهيه نكلمك، وعندي ال portable نتاعي. يزي من السرقة، يزي انت من السرقة، ما يعجبكش تو. الكل شباب، شيء من الوالدين وشيء من الدلول وشيء من البطالة. صحيح. سمعتوا بالاولاد نتاعنا اللي رجعوا من امريكا؟ يا سيدي خالد طلع انسان ذكي ياسر، بقى غادي طلع منظم اموره من هنا. اخويا تبارك الله عليه انسان مهف. تعرف وقت اللي قال لي ما صدقتوش يا خويا، يعطيه الصح. شنو هي تحكيو بالالغاز؟ ما فهمت شيء انا. يا سيدي خالد مش قاري gestion، l'institut نتاعهم عامله رحله لامريكا نتاع stage، هو مشى دبر sponsor من الشركات وخرج. ما فهمتش. بالعربي الطالب اللي دبر حق تذكرته يطلع لل stage، وسي خلوده نتاعنا دبر 3 ملايين. يا خويا مافيا كتفل اوين ربطت خيطه من هنا وقال لك اوين قعد ما رجعش. صح عليه يا خويا، ان شاء الله العقبة لينا. هكا اشري مرحبا بشري. بوك عندك بيجونا. قلت شيء انا شيء. هاني راه فيكم توششوا ها؟ ولا انا عينيا ضب وما عادش نشوف مليح؟ ليه يا نانا؟ قلت لها تحب شي تتعشى. ما يتعشيت وقت اللي روحت من المكتب في الكوجينه. نسيت يا نانا، نسيت، سالتها ونسيت، سبحان الله ما نغلطش. هو الوقت هو تو مخر ياسر. مالا خليني نمشي نرقد، جنيبي طابو. احسن والله. اه قولت هاي مالا هاني قاعدة نتفرج في الفيلم. والله مسكينة المغبونة، راجلها طلقها وزاد فكلها البنية ودخلها للحبس. زعما كي تخرج بالحبس انت تتفكرها. وزاد خدا عليها امرأة أخرى وهزها البلاد الروامة مسكينة. يا لطيف يا لطيف يا لطيف سعاد كي تعرس ما تنساش باش تهزها في الزيت. والله عايشك. قالت على الفيلم احلاه. الماكينة يا حطيت لها 100 ما حبش تخرج البولات، يحط لها 100 اخرى. امان مرتي هي انا نصرف عليها ما فيهاش 100، حطيتها بلعتها هكا هو فات فلوسك. امان صدق ماكينة وتكذبني انا راجل يا نمس يسيب علينا تاخذ 100. ريت انا ما مروح الا ما ناخذ حقي، 100 ناخذها انا تو. اهبط من فوق الماكينة. نحي يدك. شبيه هذا؟ عيطوا له للشرطة، عيطوا له للشرطة.